السلام عليكم. اليوم جبنا لكم عرض جديد، كشمير ايطالي درجة اولى. هسه يعرفون الاسعار مالته. العلاقة قاعد تنباع ب110 105 بالشورجة بالجملة. اني راح ابيع لكم اياها ب100، يعني القطعة تطلع عليكم ب5. مو بس هاي العرض اللي وياه، على كل علاقة تاخذها قطعة هدية، بس الايطالي، مو حد يجينا على التركي، بس الايطالي. هذا الايطاليات كلش حلوات، الوان كلهن امانة الله كله جديد، كله نقشات جديدة، خاماية تخبل. شوفوا نفس هذا اللي على عرضه، ايطالية كله حلو، فشي كلش جديد. علاقة ب100، قطعة عليك ب5، وياها قطعة هدية. اللي يريد يحجز يحجز بسرعة، وموجودات السادة وموجود التركي. اللي يريد يحجز موجود أسود، هم كل واحد سعره. اللي يريد يحجز خليه يحجز بسرعة. الإيطالي، الإيطالي هسه شغله كلش خير من.